انت تحكي صدق؟ انت غير خطيب اختي ادب دز. حبيبي بما انه اول طلعه لنا، شنو فرحتك الي؟ حبيبي بما ان انت خطيبتي، يعني الفرحة ما اوصفها هسه حاليا وياي صراحه، لان بعد صغير لازم اعودش على ايدي واحنا على باب زواج. حبيبي اختي بالخارج جاي تشوفنا، جاي للعراق وجاي تشوفنا. حبيبي تحكي صدق؟ يعني اختك اللي بالخارج جاية تشوفنا؟ اختها جاية من الخارج، خلينا نشوفها حلوة مو حلوة. ايش بيك حبيبي؟ شو حسيتك فرحت؟ لا حبيبي فرحان بيك اكيد، وانا ايش عندي غيرك وانت خطيبتي واول يوم نطلع اكيد فرحان بيك. حبيبي اختي جت من السفر وهسه طبقة سيارتها بالجراج.